السلام عليكم. قرأت تقرير نشرته جريدة التلجراف البريطانية بيتكلم عن أعداد المسيحيين والمسلمين في بريطانيا. الكلام اللي في التقرير ما كانش جديد أو مفاجئ بالنسبة لي، لكن الجديد هو إنه يكون مكتوب في جريدة بحجم التلجراف. في الفيديو ده هنقرأ التقرير سوا ونعلق عليه تعليقات سريعة إن شاء الله، فتابعوا الفيديو للنهاية. يوم 16 مايو 2013 نشرت التلجراف البريطانية تقرير خطير جدا. بيبدأ التقرير ببداية صادمة، فبيقول: قد تواجه المسيحية انهيارا كارثيا في بريطانيا وفقا للأرقام الرسمية التي تشير إلى أنها تضمحل بنسبة 50% أسرع عما كان يعتقد في الماضي. يعني موضوع انخفاض أعداد المسيحيين في بريطانيا معروف من زمان، لكن الأرقام الأخيرة أظهرت أن الانخفاض هيكون أسرع ب50% من التوقعات القديمة. طبعا كتير منهم بيترك المسيحية وما بيختارش أي دين تاني، هو مؤمن بالإله لكن لا يتبع دين معين، ما بقاش مهتم بقضية الأديان عموما، وبعضهم بيترك المسيحية وبيعتنق الإسلام. فالكنيسة بتحاول إنها تجذب الناس للمسيحية وتقاوم الإضمحلال ده عن طريق أشياء كتيرة، منها إباحة زواج الشذوذ دينيا في الكنائس. لا تمر أيام إلا ونرى أخبار عن 2 رجالة بيتجوزوا في الكنائس بمباركة الأساوسة. بعد كده بيقول التقرير إن 1 من كل 10 أشخاص تحت سن 25 سنة يؤمن بالإسلام. رغم كل الجهود القائمة لمحاربة الإسلام، قنوات كاملة لتشويهه، مؤسسات تنفق المليارات، لكن رغم ذلك هو أسرع الأديان انتشارا في بريطانيا وفي العالم كله، لدرجة إن الشباب اللي تحت 25 سنة ستجد إن من كل 10 أفراد عندنا 1 مسلم في بريطانيا. يعني لو 100 بريطاني هنجد إن فيهم 10 مسلمين، يعني تحت سن 25 سنة 10 الإنجليز مسلمين. وهذا تحقيق لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار، ولا يترك الله بيت مدر ولا وبر إلا أدخله الله هذا الدين بعز عزيز أو بذل ذليل. عزا يعز الله به الإسلام، وذلا يذل الله به الكفر. فرغم قلة الجهود الدعوية، وإن الدعوة في أغلب العالم هي مجرد أعمال فردية، مفيش مؤسسات رسمية أو حكومات بتتبنى الدعوة، ولا عندنا زي المسيحيين قنوات فضائية لدعوة غير المسلمين، ولا عندنا مؤسسات تنفق مليارات لدعوة المسيحيين. ومع ذلك الإسلام هو أسرع الأديان انتشارا في العالم، باعتراف صحف عالمية مثل BBC ومواقع إخبارية كثيرة. فتخيل لو في مؤسسات تحمل هم نشر الإسلام، ولو الدول المفروض إنها إسلامية تحمل هم نشر الدين. لكن رغم قلة الجهود إلا أن الإسلام ينتشر بسرعة غير عادية، لأنه الدين الحق. حتى في مصر رغم التضييق الكنسي وغير ذلك، إلا أن أعداد المسيحيين اللي بيتركوا المسيحية في مصر وبيسلموا أعداد كبيرة جدا. أنا شخصيا بروح مقر إشهار الإسلام باستمرار، ودايما أجد مسيحيين كثيرين جدا هناك يشهرون إسلامهم. والله في يوم واحد وجدت أكتر من 12 شخص مسيحي مصري يشهر إسلامه رسميا في المقر. وطبعا اللي ما بيشهروش اسلامهم كتير جدا كذلك. لسه من كام يوم كنت بتكلم مع شخص هو وعيلته كاملة مسلمين في السر، 8 أشخاص مسلمين ويخفون إسلامهم خوفا من المسيحيين في منطقتهم. ودي مش حالة نادرة ولا حاجة، أنا أعرف مسيحيين كتير جدا أسلموا الحمد لله وبيخفوا إسلامهم. فالحمد لله الإسلام دين قوي جدا بذاته، ينتشر بنفسه. مع قلة الجهود فهو ينتشر بسرعة لأنه الدين الحق. ثم يقول التقرير بعد ذلك إن لأول مرة سيصبح من يسمي نفسه مسيحيا أقلية في العقد القادم. تخيل المسيحية ستصبح أقلية في بريطانيا خلال 10 سنوات تقريبا. لذلك لازم نراجع ادعاء إن المسيحية هي أكبر الأديان في العالم. هذا الادعاء غير صحيح. هي كانت كذلك، لكن كما رأينا لم تعد المسيحية أكبر الأديان في العالم. بريطانيا نفسها سيصبح المسيحيون فيها أقلية، حتى إن الكنائس صارت تباع في أوروبا بصورة دورية. كل كام يوم نرى أخبار عن بيع الكنائس. خلاص محدش بيروح الكنائس فبتتباع، أهو أحسن من الركنة برضو. يقول التقرير بعد ذلك إن عدد المسلمين في إنجلترا وويلز ارتفع بنسبة 75%، ويقول إن أكثر من نصف
البريطانيين المسلمين أعمارهم تحت 25، لكن أكثر من ربع المسيحيين أعمارهم فوق 65، وهذا معناه أن أعداد المسلمين ستزيد أكثر بكثير في المستقبل القريب، لأن الجيل المسلم الشاب سينجب أجيالا مسلمة كثيرة، بخلاف المسيحيين أعمارهم كبيرة والأجيال الجديدة لم تعد مسيحية. التلجراف أيضا نشرت بتاريخ 25 مارس 2018 تقرير بنفس المحتوى وبأرقام أحدث. المقال بعنوان المسيحية في بريطانيا على بعد عقود فقط من التلاشي، ولكن ما زال هناك أمل. مع الأسف أمل ماتت. عموما انتهت الحلقة، وإذا استفدت منها اضغط لايك وانشرها بين المهتمين، ولو حابب تدعمنا ممكن من خلال بيترون، رابط في وصف الفيديو. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.